تعالوا بقى النهارده هنعمل الجمال ده اللي انتوا شايفينه. هنعمل بقى بسكوت اليانسون بالسمسم. عايزه اقول لكم خطير. شايفين بقى التسويه بتاعته مظبوطه جدا. هقول لك بقى ازاي تسويه كده بالمظبوط وهيطلع معاكي دايب وهش جدا جدا. شايفه؟ وكمان خفيف. تاكليه بقى بكوبايه شاي بلبن، كوبايه شاي ساده، طعمه حلو جدا. تاكليه سناكس. شايفين؟ يلا بقى نروح على الوصفه ونشوف هنعمله ازاي مع بعض. معايا بقى هنا نص كوبايه من السكر العادي خالص بتاعنا. هنزل عليه عدد 2 بيضه. شايفه بالشكل ده بيضه. وادي التانية. وطبعا هنضيف عليهم معلقه من الفانيليا سواء السايله او البودر العاديه. هنزل عليهم اهو بالفانيليا. وهجيب بقى دلوقتي المضرب اليدوي واضربهم بيه عادي جدا. مش هحتاج ولا مضرب كهربائي ولا كمان خلاط. هي كل المكونات كده هتندمج مع بعض بكل سهوله. طبعا اهم خطوه ان انتي تدوبي السكر كويس مع البيض. هنزل بقى بكوبايه الا ربع من الزيت بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وهضربهم كويس جدا لغايه اما لون القوام ده يفتح معايا شويه عن كده. شايفين اهو. اهم حاجه اهم خطوه الضرب ده. بعدين بقى كده القوام بتاعه فتح كويس. هنزل عليه بمعلقه من الزبادي كبيره بالشكل اللي انتوا شايفينه. اي نوع زبادي عندك هتضيفي منه معلقه كبيره. وهنقلب كويس جدا. طبعا لازم كل المكونات تندمج مع بعضها كويس وتتاكدي انها ما فيهاش اي تكتلات. هنزل بقى دلوقتي بمعلقه من اليانسون كبيره. وهنزل عليهم بقى بمعلقه من السمسم كبيره. سمسم محمص معلقه كبيره. طبعا اليانسون لازم تكوني منقياه الاول وغسلاه وسايباه منشراه كده علشان ما يبقاش فيه اي طينه لغايه ما ينشف. هتضيفي بقى هنا كوبايتين من الدقيق. طبعا الوصفه دي اخدت معايا بالظبط. هننزل بقى دلوقتي بمعلقه من البيكنج باودر. الوصفه دي اخدت بالظبط 3 كوبايات ونص من الدقيق. طبعا هي اهم حاجه تنزلي بكوبايتين وتخلي التالتة دي على جنب. وتنزلي بقى دفعات دفعات لغايه اما تشوفي العجينه معاكي لمت وطريه ومش بتلزق. بس ما زوديش الدقيق كتير. فانت احتفظي كده بالثلاث كوبايات الاول. لقيتيها لسه برضو محتاجه تضيفي حبه كمان وحبه كمان عليهم. مش محتاجه يبقى خلاص كده الوصفه مظبوطه معاكي. طبعا هي كده لسه سايله. انا هنزل عليها بالكوبايه الثالثه. مش شايفين برضو الكوبايه الثالثه بنزل دفعه دفعه كده وبقلب علشان ما تنشفش معايا العجينه. لان انا عايزه البسكوت يطلع دايب. شايفين بقى كده هي اخدت معايا انا 3 كوبايات ونص من الدقيق. طبعا حسب نوع الدقيق اللي عندك هيمتص السوائل قد ايه. تبداي اول حاجه بالثلاث كوبايات. لو لقيتيها محتاجه ممكن تضيفي. هنشكلها بقى دلوقتي كرات كده. وهفردها في الصينيه بالشكل ده. حابه تشكليها على رخامه وتقطعيها بالقطاعات اللي انت حابه تعمليه. بس عشان العجينه ان هي طريه ودايبه شويه فلو حطيتيها على الرخامه هتلزق معاكي ومش هتطلع معاكي حلوه. انتي بتعمليها كور كده وتدخلي على الصينيه على طول تفرديها في قلب الصينيه بتاعتها. وطبعا الصينيه مش مدهونه ولا سمنه ولا زيت ولا اي حاجه زي ما انتوا شايفين كده. وطبعا تكوني مسخنه الفرن قبلها ب10 دقايق وعلى درجه حراره 170. شايفين اهو ده شكله كده. هبدا بقى ادخله الفرن ويطلع بقى معايا بالشكل ده. طبعا في الفرن على درجه حراره 170 على رف اوسط. وهيطلع معاكي مظبوط جدا. لو لقيتي ان هو محتاج ياخد لون من فوق ولا عليه الشوايه. شايفين شكله. اتمنى بقى انتوا تجربوا الوصفه دي وتعجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك وشير.